يعني الواحد شهر 5 لما يصرف ما كان يقدر يصل البيت. يعني كان الرزق وفير، القروش كثيرة، الناس كريمين لأبعد الحدود في وضعهم. فالناحية الاقتصادية كانت فعلا هي المدينة الرئيسية بعد بورسان. كانت يعني حتى ناس سنكات وهي وبتاع كانوا بيجوا هنا، اللي كانت اسمها الديوان باللهجة اللي هي سوق، زي قصة السواكن اللي كانت اسمها سوق. يعني دي كانت الديوان، ودي كانت المركز الرئيسي بتاعت النشاط الاقتصادي بالنسبة لمنطقة جبال البحر الأحمر اللي هي كانت زمان معتمدية، تمتد من سيدون وحلايب لحد قرورة وبجاي لحد قريب كسلة. نحن نحييك كثير على الذكريات الجميلة، واستمتعنا معك بفنجان القهوة الجميل في طوكر عبر برنامج مدن وبوادي. والآن لك المساحة للتحايا ولكل زملائك وأبناء دفعتك. والله أشكر كل زملاء الدراسة وزملائي في الإدارة الأهلية، وأنا على عجالة والله يعذروني كمان ما جبت سيرته. يعني أهل طوكر بمختلف صنحاتهم تقريبا هم بيعتبروا خلية واحدة، قبيلة واحدة، فيهم الهنود، فيهم الحضارمة، وفيهم وما فيهم أسرة واحدة. لما تقول طوكر معناتها أنت ما تسأل من قبيلة، ناس مترابطة متآلفة مع بعض. يعني ما موجودة عندنا في حتة تانية. ليه هسه لما تقول طوكر معناتها تلمي أنت شملت يعني دولة اسم زي ما يقولوا يعني عالم كامل وبتاع، متماسكين مترابطين. والله دي الناحية دي ما موجودة في أي حتة تانية. يعني حلالين عقد، مشاركين، مساهمين لبعض، ودي ما موجودة تقريبا في المدن الثانية. وبارك الله فيكم. والله ما أطيل الحديث، جيتونا على عجالة والله يا دوب جاي من مراجعة أراضي بتاعت القبيلة اللي هي اليومين دي. بارك الله في السيد الوالي والله ما قصر، اللي أدى توجيه الحاجات دي كانت منسية من سنة 50. وشكري برضو لناس المؤسسة اللي هم محتفظين بمستندات من سنة 40. الواحد ما يتخيل إنه جهة إدارية موجودة في الوقت الحالي أو في مكاتب تكون محتفظة بمستندات مكتوبة لها بالإنجليزي من 40. يعني ده حاجات نادرة جدا، رغم ظروف شايفين انتوا الهواء وظروف عملية التخزين ذات للمستندات. لكن شيء والله أنا عجبت به فعلا في إشادتي لموظفي وإدارة المؤسسة ضد الطوكر الزراعية. أشكرك جزيل الشكر العمدة حسن مضرار. كنت معنا عبر هذه العجالة وعبر هذا العصف الذهني وهذه الذكريات الجميلة لمدينة طوكر الجميلة بإنسانها بعاداتها بتقاليدها بتاريخها العريق. شكرا لك، ونحن سعدنا جدا نتناول معك هذا الفنجان الجميل، فنجان القهوة في مدينة طوكر التاريخية. إذن مشاهدينا نحن وأنتم نتواصل عبر هذا التلاقي. تفضلوا معنا فنجان قهوة في طوكر، وحنتواصل عبر مدن وبوادي. كونوا معنا. مرحبا بك المشاهد الكريم مرة ثانية عبر برنامج مدن وبوادي. وبعد أن وثقنا إلى تاريخ هذه المدينة العريقة، الآن ندخل معا إلى دلتا طوكر وهذه الخضرة وهذا السندس الأخضر الذي تكتسيه الآن هذه الدلتا. إذا نحن وأنتم الآن ندخل معا إلى دلتا طوكر وتحديدا المشروع الزراعي. كونوا معنا متابعين. مشروع دلتا طوكر الزراعي الذي يعتبر من أقدم مشاريع السودان يتميز بمزايا وخصائص مهمة، إذا كانت هي واحدة من أولويات ولاية البحر الأحمر. ولذلك تدخلت الحكومة بإنجاز خطة الري في الزمن المناسب مبكرا. المعروف أنه مشروع دلتا طوكر الزراعي تبلغ مساحته 406 ألف فدان،
تغطي المسكيت منه 158 ألف فدان. هذا العام المساحة المزروعة كانت 143 ألف فدان. المزروعة فعلا 55 ألف فدان، مزروعة بمحاصيل مختلفة اللي هي الذرة والقطن والخضر. حكومة الولاية وحرصا منها لزيادة الإنتاج والإنتاجية أدخلت تقانات حديثة تساعد المزارع في زيادة إنتاجه وتحسين حاله وأحواله. ومن هذه التقانات إدخال الزراعة لأول مرة في هذا الموسم، حيث تمت زراعة البقوليات والذرة والقطن بالزراعة. كما هناك تجارب رائدة تبناها بعض المزارعين ذوي الإمكانيات الجيدة بزراعة العدسية في مساحة تقدر ب 180 فدان. مشروع دلتا طوكر الزراعي المعروف قابلته كثير من المشاكل بعد الخصخصة عام 1993، إلا أن حكومة ولاية البحر الأحمر جدولت هذه المشاكل وهذه المعوقات، فكان ذلك يتمثل في الهوية والمسكيت وخطة الري، بالإضافة إلى تقنين الأراضي الزراعية. في الإطار الأول الهيكلة تجري الخطوات بصورة جيدة، وسيتم توفيق أوضاع العاملين بالمشروع. وفي الخطة هذا العام بدأت الخطة في وقت مبكر، والآن الآلات في الميدان وتنجز في خطة الري. وبخصوص تقنين الأراضي الزراعية تم تمديد فترة التسجيلات لشهرين إضافيات حتى يتمكن كل أصحاب الأراضي والأضمان من تسجيل أراضيهم بأسماء المستفيدين الفعليين. وبخصوص التقانات الحديثة الحمد لله هناك 5 مدارس للحلول المتكاملة تم تطبيق كل الحزم العلمية الحديثة في زراعة المحاصيل المختلفة. نتوقع إنتاجيات عالية في هذا المجال. إدارة مشروع دلتا طوكر لأهمية إدخال التقانات أوجدت إدارات متخصصة. الأولى هي إدارة نقل التقانة والإرشاد الزراعي، وهي إدارة متخصصة في إيصال الرسائل الإرشادية للمزارعين حتى يكونوا خبراء في أرضهم، وذلك عبر انتهاج أسلوب مدارس المزارعين الحقلية. واستجاب المزارعين للتقانات الحديثة بالتبني، ونتوقع الموسم القادم أنه أحوال المزارعين يبقوا في وضع أحسن. والإدارة الثانية هي إدارة البحوث الزراعية، وهناك تجربة للبحوث الزراعية في الأصناف المختلفة للذرة والقطن وفي المعاملات المختلفة من حيث المسافات بين النباتات وعدد البذور. كل ذلك من أجل زيادة الإنتاج والإنتاجية في مشروع دلتا طوكر. لكم مشاهدينا من داخل مدينة طوكر التاريخية، وتجولنا داخل أروقة هذه المدينة. زرنا معا دلتا طوكر وجلسنا في المقاهي واستنطقنا بعض الشخصيات التاريخية من هذه المدينة. ونحن دوما عبر برنامج مدن وبوادي نوثق للتاريخ، نوثق للمناطق، نوثق كذلك للشخصيات التي صنعت هذه المناطق وكانت لها جميل الذكريات في كل المواقف التاريخية. إذن نحن وأنتم مشاهدين على أمل أن نلتقي في محطات أخرى من برنامج مدن وبوادي. لكم تحياتي وتحايا فريق العمل من برنامج مدن وبوادي، في أمان الله، مع السلامة.